اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. سلام البنات، جيتكم اليوم في فيديو جديد فيها وصفة بريوش محشي ولا salé prestige. تقدروا تقدموه كمقبلات. البنات تبعوا الفيديو للأخير، وصفة ولا أروع، سهلة وبطريقة بسيطة وشكل راقي ورائع. تبعوا الفيديو للأخير ونتمنى تجربوا الوصفة وتشاركوني تطبيقاتكم. هنايا البنات بديت بالحشوه. شوفوا البنات، الحشوه اختيارية، نتيا واش عندك. انا درت هنا بطاطا petits dés، فلفل petits dés حلو حار، درت شوية crème fraîche، درت كزبر وزيت، طماطم مصبره، وشوية هريسه، وشوية ثوم، شوية راس الحانوت، وصدر تاع الدجاج petits dés. خلطت كلشي في بعضه، درت له شوية زيت وحطيته يتقلى البنات، ونقصت له النار على نار هادية، وجيت نوجد العجينة. العجينة البنات واش درت؟ درت 3 كيسان فرينه، درت مغرفه كبيرة سكر، مغرفه صغيرة ملح، ومغرفه كبيرة لحظة يعني حليب بودر، ومغرفه كبيرة خميره الخبز. نخلطوا المواد الجافه البنات في بعضها البعض كما راكم تلاحظوا. هذه عجينة البريوش سحرية يا البنات، روعة روعة، جربوها في اي نوع من البريوش وردوا لي الخبر. زدت ربع كاس زيت البنات، ونلم بالماء دافي، حنقول لكم نمرقوا بالماء دافي، عفوا نلموها بالماء دافي ونعجنوها، نخليوها البنات طرية ونخليوها تخمر. هنايا البنات بعد ما خمرت نجي ونشكلوها هكا des boulettes صغار كيما نديروا البنات تاع المحاجب ولا تاع المسمن، نفس الطريقة تاع هذا البريوش. وغطيوهم بالطرشونه تاعكم تاع الكسرة وخليوهم البنات يخمر. قولوا لي البنات نتوما ثاني الايامات هذو دار فيكم الذبان حاله؟ احنا دار فينا الايامات هذو الذبان حاله حاله حاله، عييت بالفليت نقفل، المهم كلشي بصح الذبان كاين. هنايا البنات تحلوها هكا بهذا الشكل، شكل دائري. حاولوا البنات تحلوها رقيقه، كل ما حليتوها رقيقه كل ما كانت النتيجة احسن. بهذه الطريقة البنات، وتحشيوها كيما نحشيو البوراك. هنايا قلت لكم البنات نحشيوه كيما نحشيو البوراك بنفس الطريقة، ونبداو ندورو. دوروا البنات دوره ونص كيما نقولوا. حاولوا تقفلوا الجوانب، ونجيبوا الجراره البنات وحاولوا تقصوا هكا كيما نقولوا حنا خيوط. دوك تشوفوا هكا شغل شريط حدا شريط. حاولوا عينكم ميزانكم، حاولوا انكم ديروهم شوية متساويين. صدقوني البنات كي طيب يعطي منظر رائع. هكا شوفوا هنا الحواشي الفارغين، اذا شفتوهم فارغين حاولوا انكم تنحيو الزوائد هذوك، انني نحيتهم. هنا نزيد نشارك معاكم حبه باه تشوفوا الطريقة. شوفوا حلوها رقيقه البنات وشكل دائري، حاولوا ترققوا على قد ما قدرتوا البنات. هنا البنات راني ندير لكم في المونتاج في الليل، الليلة راه واحد البرد، واحد البرد واش نقول لكم، يقطع الفرن والزور. والله وراني برد واحد البرد، الناس كاملة ب la grippe، ربي يشفينا ويشفي جميع المرضى. يعني la grippe الايامات هذو البنات هي دارت حاله. شوفوا بهذا الطريقة حلوها بشكل دائري، وتحطوا الحشوه البنات كيما نحطوا الحشوه تاع البوراك. وشاركت معكم اخي الحشوه تاعي. شوفوا البنات الحشوه اختيارية، تقدروا البنات ثاني ديريهم sucré يعني حلوين، في بلاصة الحشوه ديروا شوكولا ولا معجون ولا. انا جاتني الفكرة وقلت نجربها، وباذن الله نشارك معكم الفيديو يا البنات. يجيو روعه مع قهوة العشية، يعني روعه روعه روعه. يعني هاد الايامات البنات انا ننصحكم بدل قهوة العشية طيبوا نعناع و tisane والشيح المهم الاعشاب، زنجبيل، لانه la grippe تاع المرة هذه على حسب ما راهم يقولوا ماهيش كورونا البنات، بصح راهم يقولوا بلي la grippe تاع هذا الخريف يعني قاويه، يعني صح يعني ربي يكون في العون. حاولوا تكثروا هكا tisane والحوايج هذو الزنجبيل. هاي الطريقة البنات. هنايا دهنوهم بصفار البيض. وديروا لهم الفوق البنات، يبقى اختياري، جلجلانيه ولا سينوج ولا. هنا البلاطو تاعي راكم تشوفوا فيه لانه راني طيبت وراح نعاود نطيب. وهذوك اليدين الصغار اللي راكم تشوفوا فيهم يتلحوا، يدين براءه، دارت فيا حاله بنت اختي. ها هي هذيك بنت اختي الكبيرة ابتهال، انا ندير من جهة وهي تقول يا تيتي صوريني ندير لك من الجهة الاخرى. درنا لهم اخرين سانوج اخرين الجلجلانيه كما راكم تلاحظوا، ونحطوهم البنات يطيبوا. انا نحطهم هكا في الرف الوسطاني تاع ال cuisinière على نار تكون قاويه البنات. شوفوا البنات كي طابوا روعه. تقدروا البنات ديروهم هذا الشكل وتدوروا ديروه طويل وديروه على شكل دائري. شوفوا يا البنات، قلت لكم انا دارولي 10 normalement، وكنا درنا معاهم خفنا ما يكفيوناش ولا درناهم العشاء، ودرنا معاهم الكسرة هذيك البنات تاع الفرينة. راح نشارككم الوصفة في الفيديوهات الجايين. تهبل تهبل البنات. شوفوا كيفاه جا من الداخل، جاي يهبل يهبل. هناني مديت البراءة ما قدرتش تصبر، ربي يخليها ويحفظها. قلت لكم درنا معاه، درنا كسره ودرنا شوية سلاطه برك ومخللات هكا فلفل وشوية هكا، شرينا مخللات زيتون ولا خو كليناهم معاهم. البنات ما تنسونيش ب j'aime للفيديو، متابعه للقناة، بارطاجيو الفيديو في جميع مواقع التواصل الاجتماعي، وخليوا لي commentaire ورايكم في الوصفة. شاركوني تطبيقاتكم في مجموعتنا في الفيسبوك بنفس اسم القناة بسمة الشاويه. تهلاو في رواحكم بزاف بزاف، واستناوني في الفيديوهات الجايين. مفاجآت يا البنات كبيرة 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 كبيرة. تهلاو في رواحكم بزاف بزاف. سلام.